سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم لاباس وانتم تشوفوا فيديو اليوم. حبيباتي كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم وطلت عليكم بروتين تاع طلبية بيتزا وطاكوس كان عندي نهارها. المهم حبيباتي سمحوا لي طولت الغيبة، عارفتها طولت الغيبة، هذه ولات فيها طبيعة لازم نطول، اسمحوا لي حبيباتي. المهم حبيباتي كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم، مرحبا بكم اللي حابين يكوموندو بيتزا ولا طاكوس ولا gâteau les salés. المهم حاليا راني بديت نخدم كما راكم تشوفونا حبيباتي، راني نوجد صوالح. اول حاجة كنت راح نوجدها هي خبز تورتيلا باش يعود لي fraîche وفي نفس الوقت ما يتفتتش، لانه كي بات ومهما كان ما يجي زين. وهنا قطعت البطاطا وهذو الاجبان اللي شريتهم، كنت شريت موتزاريلا ونابولي وواحد اخر شيلدر ولا مش كيفاش. ونوجد la sauce، نوجد الحشوات، نوجد كلش باش نبدا في العجينة. المهم هنا عجنت كما عجينه البيتزا كما راكم تشوفوا، خدمتها وخليتها تخمر في الفريجيدان. الوصفة راني مخليتها لكم في القناة حبيباتي باش تشوفوها. كما راكم تشوفوا هنايا راني خدمت العجين تاعي وحشيتها بالاطراف بالفرماج بارك، ما حشيتهاش كي تكون عندي طلبية ما حشيهاش بكريمه الجبن، كنت حشيتها بذاك الفرماج تاع الطالي. مع اني ما النوعية ما هي زينة ياسر برك، قلت مش ما نخليهاش بلاش. كما راكم تشوفوا من درتها ما هي صغيرة ما هي كبيرة. وهنا راح ندير فوق la sauce طول الفرماج. الوصفة بالتفصيل راني مخليتها لكم في القناة تاعي، تجي واحد البيتزا ولا اروع. كما راكم تشوفوا هنا درت اول حاجة نابولي، وحبيباتي ماذا بكم موتزاريلا تقطعوها ما ديروهاش، لكن انا ما كنتش راح ندير نسكرفجها برك، حسيتها ما تكفينيش. على بالك كانت عندي الطلبيه تاع 3 بيتزا و4 طاكوس. كما راكم تشوفون من بعد ندير الزيتون، اما الطو والزيتون الكحل نديرهم من تالي كي تخرج جديدة، ما نشتيهمش يدخلوا معاها الكوشة. كما راكم تشوفوا حبيباتي هنا خبز التورتيلا، شوفوا كيف يخرج لي يجي ولا اروع. راح نشارك معكم ان شاء الله الوصفة في القناة في الايام الجاية. شوفوا كيف يجي مدور، وشوفوا ثاني كيف يجي رقيق. الاغلبية انا كيما هكا راني نشوف كيما هكا لازم تكون شفاف، لدرجة اني مثلا نشوف كيما عندك كان حاطتها راهم اغلبية ريشات الكحل راهم باينين تحتها. كيما راكم تشوفوا درت فرماج تاع الطالي وزدت البطاطا والدجاج كيما راكم تعرفوا و la sauce. شوفوا كيف حشيتهم حبيباتي. اللي وصلت هذه المرحلة من الفيديو ما تنساش حبيبتي الاشتراك في القناة و j'aime وتعليق زينون كيما نتوما حبيباتي. ديروا جامات شوية وتعليقات حفزوني باش نتحركش من دوك الوصفات، يعني صح بس كامل. وان شاء الله راح نشارك معكم عيد ميلاد الزوج، لاني درت وما هبطتوش كامل نصور، بصح ما نقدرش ندير المونتاج ونخدم مش عارف علاش نذرح عليهم. وراح نديركم ان شاء الله طمينه والشخشوخه للميلود والقطايف ان شاء الله اذا حيانا ربي وكتب ربي ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا نطبق في الطاكوس تاعي، ورايحه نطيبو في المقله، ومن بعد نعاود نديرو la sauce ونعاود ندخلو الكوشة. انا نشتي نطيبو كيما ذاكين باش يجي زين. وللامانة البنات والله الطاكوس تاعي ما يخليش فيهم كامل يجوا يكوموندوه يقولوا ما كانش كما هو، ما ذقناش كما هذا الطاكوس، يهبل خير من تاع برا. المهم حبيباتي ما تنساوش الاشتراك في القناة و j'aime وتعليق زين كما نتوما، ونقول لكم في امان الله وحفظه، مع السلامة.